نخمم ونزيد نخمم، مع كل دقيقة تتعدى أعصابي تتعب على الآخر، ما عادش نتحكم في روحي، وليت ديما stressée من اللي نواجه فيه في المجتمع هذا، تنمر وفشل في العلاقات والطاقات السلبية من كل جهة، والضغوطات النفسية المدرسية، وزاد عليا كلام الناس. البس طبيتك ماكش كيف الطفل. حتى انا مانيش مانع، على خاطر الضغوطات خنقتني وكرهتني في روحي وخلتني نفقد الامل في الدنيا ونغرق في الاكتئاب والمشاكل. هاي مخدرات، هاي دخان، هاي حرقه، ما عادش نجم نواجه الحياة على خاطر كل مرة نطيح في مشكلة، وحكايتي مش كان انا نعيش فيها، برشا تلامذه كيفي وكيفك، على خاطر تحس روحك مخنوق وضعيف وما تنجم تعمل شيء. أما هذا اليوم باش يتبدل، أي باش نقف وحدي من غير ما نيأس، حتى لو كان نطيح في ألف مشكلة أكيد باش نتغلب عليها ونقول اللي فات مات. أما توا مشى الحزن والتخمام ووليت القوة هي ديني، وخليت الكلام الناس وراء ظهري وما عادش يأثر فيا شيء، بالعكس ولا يعطيني القوة أكثر.